أهلا بيكم وكل سنة وانتم طيبين. هنشوف في فيديو النهاردة ازاي ننفذ التصميم الجميل ده. هنحتاج لونين من خيط المكرمية القطن، وهنستخدم إبرة 4 مللي. باللون الفاتح أعمل عقدة بداية و21 سلسلة. من السلسلة التانية أشتغل السطر الأول من 20 غرزة حشو. سلسلة وابدأ السطر التاني بتزايد في أول غرزة. وسلسلة ونفوت غرزتين وفي التالتة نعمل تزايد. سلسلة ونفوت غرزتين ونعمل تزايد ونكرر. واخر غرزتين بنشتغل فوقهم حشو فردي. باللون التاني بنعمل سلسلة بداية السطر التالت. ونشتغل حشو في الغرزة الأولى، وحشو في الغرزة التانية، وبعدين نعمل حشو عميقة في الغرزة اللي تحت السلسلة. اتنين حشو، وحشو عميقة في الغرزة اللي تحت السلسلة على طول، ونكرر.
سلسلة ونشتغل حشو في أول غرزة، وبعدين سلسلة وتزايد فوق غرزة الحشو العميقة. سلسلة وتزايد فوق غرزة الحشو العميقة ونكرر. بعد آخر تزايد أفوت غرزة وأعمل حشو في الغرزة الأخيرة. لو هنتلخبط فالأفضل إننا نتأكد إن عدد الغرز 20 بعد كل سطر. بغير اللون وأبدأ السطر ب3 حشو فردي. وعند السلسلة أعمل غرزة حشو عميقة، بدخل بالإبرة بين غرزتين الحشو اللي تحت السلسلة. وأكرر 2 حشو وحشو عميقة. وينتهي السطر ب3 حشو فردي. سلسلة، واللي جاي هو تكرار السطور التاني والتالت والرابع والخامس. وصل عدد السطور 21 سطر، أو لغاية ما يكون الطول قد العرض. السطر الأخير باللون الرمادي هيكون كله بغرزة الحشو.
بعد كده بغير اللون واشتغل حوالين القطعة بالكامل. آخر غرزة في السطر نعمل فيها تزايد، وقدام أول سطر نعمل تزايد. بعد كده نشتغل غرزة حشو واحدة قدام كل سطر. بس قدام السطر الأخير نعمل تزايد. وفي أول سلسلة من سلاسل البداية نعمل تزايد. وبعدين غرزة حشو في كل سلسلة، وتزايد في آخر سلسلة، وتزايد قدام السطر الأول، ونفس الطريقة في الركن الأخير. على كل الجوانب هشتغل سطر كمان بس في الحلقة الأمامية. هشتغل السطر ده من غير تزايد، ولازم يكون في الحلقة الأمامية بس. بعد ما بخلص السطر ده بشتغل فوقه 3 سطور كمان بس عادي في الحلقتين. دلوقتي بندخل بالإبرة في الحلقة الخلفية للسطر الأخير مع الحلقة الخلفية للسطر الأول، وبنعمل حشو. الحلقة الخلفية مع الحلقة الخلفية للغرزة اللي تحتها بالظبط بس في السطر الأول.
ونعمل حشو. بعد كده بنشتغل سطر أخير في الحلقتين. بنفس الخطوات والأعداد بنعمل قطعة تانية. عدد الغرز حوالين القطعة بالكامل 92، بس احنا هنشتغل القطعة اللي هتوصل الوش مع الظهر من 100 سطر. بدأتها بعرض 18 غرزة، وبعد 64 سطر سلسلة، ونعمل 3 سحب، وعند الغرزة الرابعة نعمل سلسلة ونشتغل حشو في نفس الغرزة، ونكملهم 12 غرزة حشو. يعني هنسيب آخر 3 غرز، ونرتفع بعرض 12 غرزة ال36 سطر الباقيين. بس في السطر ال12 والسطر ال25 هنثبت حلقات نص دايرة بغرز الحشو واحنا بنشتغل.
بكده احنا اشتغلنا 100 سطر. هنشبك الطرفين مع بعض بغرز حشو على المقلوب. هنثبت نص السوستة الأول هنا، والنص التاني على الوش والظهر بالشكل ده. أنا بحب أخيط السوستة دايما خياطة يدوية. ودلوقتي هبدأ في تشبيك القطع مع بعض. مهم إني أشبك منتصف القاعدة مع منتصف الوش أو الظهر الأول، وبعد كده بنعد 34 غرزة من كل جنب ونشبكها مع حرف الجنب. وبخيط غرزة مع سطر في اتجاه واحد.
بس عند الركن بنفوت سطرين من القاعدة. يعني بدل ما ناخد مع الغرزة دي السطر ده، ناخد السطر اللي بعده، والغرزة اللي بعدها بدل السطر ده ناخد السطر اللي بعده. كده احنا فوتنا سطرين. دي خطوة مهمة دايما نعملها في الأركان. مع التصميم ده لازم نعمل بطانة متقسمة. هسيب رابط فيديو بيوضح طريقتها في صندوق الوصف، بس هنعملها طبعا حسب مقاسات الشنطة. ما تنسوش تكتبولي رأيكم في التصميم، واستنوني في فيديو جديد.